وبالمناسبة عبد اللي راهم اخوات البوماي ما همش rappeurات، اما كي تواتي يعملوا. هذوما نعرف انا مش rappeurات. ولاد قضيتي هذوما. هذوما ولاد قضيتي. هذوما اللي طيحوهم معاك. لا مش معايا معناها. لا هذوم ظهروا في الكليب. لا مش في الكليب، بعد ما تشديت انا ما رضاوش باش نبات وحدي، جاني قال لي جاوا الكل قالوا رانا جينا على قضية اخرى خفيفة باش نقولوا لك صباح الخير. والله العظيم. والله لا انا نعرف. استنى بس نوضحوا الاولاد هذوما اصحابي ولاد حومتي، معناها كل يوم صباح الخير على السلامة طلال والدنيا ولاد حومه، لكن زاد مش هنا خاطرهم ولاد حومتي، هنا برجولية خاطر ولاد قضيتك. في القضية الاخرى ذي طاحوا معاك ووقفوا معاك في العبد الظالم، انت مشيت هذا يتلطى عليهم، مشى مرتين للمركز باش يشدوهم باش يدخلوهم معاه. مشيت للبوشوشه، مشيت للبوشوشه هزيتوا العشاء نتاعو غاديك. احكي له وانت صار. هذا محلاه هذاك يتكلم. مشى قاعد نسمع في السياق، قل له صار. يا كي وتلمينا نمشيو نباتوا بعض اخونا والسلام عليكم. يا نعم. هذا ظهر لي، هذا سامحني على الكلمة، هذا ظهر لي كيسحاق قام لقى روحه بحذاك. كيسحاق والله قال لي راني جيت باش نقول لك صباح الخير. باش يصبح بركة معناها. لاخواتي وبدل ليلة ولا الف ليلة.